كنتمناو من الله يحلوا لنا الحدود ونمشيو بحالنا. قالوا لنا امر ملكي، ما نقدروش نقولوا لا. جاو عندنا قالوا لنا امر ملكي، تخرجوا بحالاتكم. حنا اليوم تنطالبوا باش حنا يفتحوا لنا الحدود، يخليونا نمشيو بحالتنا. قال لك هذا امر ملكي، يعني من الامر ديال الملك حنا ما بقى عندنا ما نديروا بهذه البلاد، غادي نمشيو بحالنا حنا وولادنا. وشكرا وتحيه. كان واش تجي سيدنا وسيدنا، واش دابا عاقول، واش شعبك تيضيع وشعبك تيموت، وحسب الله ونعم الوكيل بهذا القيام باش غيهاجمونا. حنا شعب مغربي، حنا ما يمكنش يجيونا السلطات، ما عندنا سلاحات، عندنا ولادنا، ما عندنا حتى حاجه. خرجونا من ديارنا، فين غنمشيو؟ حنا غاديين دقايق قبل علينا. حسبي الله ونعم الوكيل، خرجونا من ديارنا. حنا ماشي مغاربه، الا ما كناش مغاربه نمشيو للبحر ونتلاحوا. شردونا اليوم، شردونا، قالوا لنا ولادنا. كنتمناو من الله يحلوا لنا الحدود ونمشيو بحالنا. قالوا لنا امر ملكي، ما نقدروش نقولوا لا. جاو عندنا قالوا لنا امر ملكي، تخرجوا بحالاتكم. من اجل هدم البيوت ديالو.